السلام عليكم متيجدين، كنتمنى تكونوا بخير على خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم الطريقه ديال صنع الكريمه الحامضه او ساور كريم بالانجليزيه في وقت وجيز، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، وبهكا نكونوا اقتصدنا على نفوسنا وغتكون دائما متواجده عندنا. نظرا ما كتكونش بزاف، انا براسي كنقلب عليها بزاف في المتاجر ما كنلقاهاش، وعادي الا لقيتيها كتلقيها غاليه بزاف، فقلت علاش لا ما نشاركش معكم الطريقه ديالي وما كتاخذش كما قلت بزاف ديال الوقت، وسهله في انك تصاوبيها. والمقادير تا هما بساطين بثلاثه مكونات فقط. عندي هنايا الكريمه السائله اللي ضروري تكون نسبه الدسم فيها 34% او اكثر. ندير هنايا 2 كيسان، ضروري تشوفوا نسبه الدسم، الا كان قل من 34 ما كتسقش فيها الكريمه الحامضه. انا ندير 2 كيسان، نتوما تقدروا ديروا قل. عندي هنايا عصير ديال حامضه كبيره، وعندي هنا ياغورت ضروري، سواء ياغورت ولا الحليب يكون فيه البكتيريا الحيه، تكون في المكونات ديالو البكتيريا الحيه، حيت هي اللي كتخلي الكريمه انها تصدق وتجي حامضه. وعندي هنايا واحد الاناء ديال الزجاج اللي غنديرها فيها يكون معقم. عندي هنا واحد لاستيك او باندا تكون نقيه وجديده. وعندي زيف حياتي ولا بحال هكا زيف يكون شويه كيدخل الهواء، ولا بابي كويزين واحد فيهم. صافي غنتقلوا ان شاء الله. كناخذوا الاناء ديال الزجاج اللي نقيته وعقمته مزيان بالماء سخون، مسحته مزيان من الماء ما يكونش فيه الماء. كنضيف ديك الكريمه السائله 2 كيسان كبار. نتوما تقدروا ديروا غير نصف الكميه، مثلا كاس كبير مع نص حامضه ومع نصف ديال الياغورت. وكاينين بزاف ديال الطرق في الصنع ديال الكريمه الحامضه. انا الطريقه هذه هي اللي معتمده عندي، وهي صراحه باش كتجيني زوينه وكتجي كريمه راقيه بحال هذيك اللي كتباع. صافي كنضيف المكونات كاملين وكنبدا كنحرك هكا شويه بمعلقه حتى كينسجموا المكونات مباشره، حيت دابا سخون الحل وانا كنحرك فيها كنحس بها كتكون فيها كريمه ثقيله متماسكه، ماشي بحال فاش كيكون الحال بارد كتحتاج بزاف ديال الوقت. مثلا الا كان بارد الحال تقريبا شي 24 ساعه كنخليوها على حراره الغرفه تقريبا 24 ساعه. اما دابا شتا هاد الايام تبارك الله ما شاء الله الحال سخون بزاف، الله يحفظنا من نار جهنم يا ربي. تقريبا كتحتاج غير شي 4 سوايع صافي وكتوجد معنا. انا هنا باقي الله كي حركتها ولات عندي كريمه متماسكه. صافي كنغطيها بداك النايلون وكندير عليها لاستيك ولا باندا تكون جديده تكون نقيه، ونغطيها ونحطها في الكونطوار ولا بلاصه هكا تكون دافيه، نحطها تقريبا شي 4 سوايع ماشي في الثلاجه. وراه هاد الكريمه الحامضه كتستعمل بزاف ديال الاستعمالات، كتستعمل الى جانب البطاطا المقليه وفي بعض الاطباق المكسيكيه، وكتضاف احيانا الى صلصه السلطات، وبعض المرات كتستعمل في عجينه الكيك والبسكويت تشيز كيك، كتضاف حتى في الكريمات ديال الحلويات، وبعض الناس كياكلوها حتى كحلا مع الفواكه والسكر. ومن بعد 4 سوايع على سطح العمل خليتها غير على حراره ديال الغرفه، تماسكات كتر من الاول وكتجي طريه، كتجي بحال هذيك اللي كتباع. صافي كنعاود نغطيها وكنحتفظ بها في الثلاجه، تقريبا تقدروا تحتفظوا بها حتى 3 الاسابيع في الثلاجه، وتستعملها في جميع المملحات والحلويات. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله غنستعملها معكم في بزاف ديال الاطباق. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا جيم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله وحفظه.